السلام عليكم la famille، كيما عودناكم toujours جديد و l'affaire. اليوم جبنا لكم سلعه، الله يبارك، السلعة تاع اليوم قلبوا الحبه. تبع الفيديو la fin، ما تراطيش الفيديو، في سلعه بزاف شابه. دخلنا شوية فوانيس، دخلونا des articles، الله يبارك ما شاء الله. Bon les abonnés جداد، الحانوت تاعنا في بوسماعيل، la route nationale تاع بوسماعيل، كان la foire، الحانوت الاول في الدخلة تاع la foire. مرحبا بكم. La livraison disponible 58 ولايه. يعجبك article سلمنا la photo وحنا نتكفلو بالباقي. ما تنساوناش ال partage ال partage ال partage. نبداو بسم الله على بركة الله. دخلتنا تاع الفلفل هذه ولا les épices ترحيهم، حاجة ما شاء الله في ال bois. هذا موديل جي شوية كبير، prix تاعها 75,000. دخلتنا la série هذه 5 pièces، support جوج des salières وتاع زيت زيتون ولا vinaigrette تستعملوها بال doré، حاجة ما شاء الله. ال salière جاب ال inox هنايا، دارت la série هكذا 5 pièces 200,000. دخلتنا المغرف تاع اللوح هذه، كاين اللي حاب ياكل بيها طعام، كاين اللي حاب يقلي بيها، prix تاعها 10,000 الحبة. دخلتنا la brosse هذه سيليكون تاع تيرمو تاع biberon، prix تاعها 15,000. عندنا الموديل هذا يجي شوية كبير فيه les couleurs، prix تاعو 25,000. هاوليك سيليكون حاجة solide ما شاء الله. دخلتنا une fuseuse هذه دارت 30,000 ب les motifs، صفايه تاع لاتاي تاع les tisanes، دارت 30,000. دخلونا les cure-dents، هاي ليك حبه بيض منها cure-dent هذه. كاين des articles مازال درنا لهم السومه وكاين اللي درنا لهم. دخلتنا تاع شناوه هادو مطارق، داروا 5,000 الحبة، deux pièces ب10,000. دخلنا الموس، هذا الموس بزاف شباب، الموس هذا تاع حشاوش بزاف قاطع، الله يبارك ما شاء الله، ال prix تاعو 10,000. دخلتنا porte-cuillères doré بال bois، الله يبارك، qualité بزاف شابه، الله يبارك، دارت 120,000. دخلتنا porte-papier هذه toujours bois بال doré، بزاف شابه، الله يبارك، ماي à la mode، prix تاعها 120,000. دخلنا السوفلا هذا في ال bois toujours بال doré، الله يبارك، دار 50,000. هذا motif جديد جبناه تاع الوردة. دخلنا ال sous-plat هذا تاع قدرة presse، تحط فيه حاجة سخونة. دخلنا ال support هذا تاع les assiettes les sous-verres، prix تاعو 50,000. دخلتنا porte-fruits، الله يبارك، porte-fruits تاع اليوم بزاف شابة، عندك doré بال cristal من تحت، حاجة ما شاء الله، وال prix تاعها بزاف شباب، دارت 100,000. دخلتنا القطارة هذه spécial البوراك les frites، prix تاعها 50,000، حاجة الله يبارك nouveau modèle. دخلنا ال panier هذا تقدر تحطه في الفريجيدير، تقدر ديكوري به فوق ال potager، prix تاعو دار 100,000. هذا ثلاث prix شباب، ما تراطوش، كمية قليلة شوية. دخلونا السليلات هذو، عندنا الموديل هذا الكبير جي miroir، حاجة شابة الله يبارك، les gâteaux، prix تاعها 150,000. عندنا هذه تجي شوية صغيرة عليها، prix تاعها 100,000. عندنا هذه ال troisième تجي شوية صغيرة حوالي 12 سنتيم ولا، prix تاعها 80,000. عندنا هذه الصغيرة فيها 10 سنتيمتر، prix تاعها 60,000. هذه مكسرات ولا حاجة ما شاء الله، الله يبارك، موديل جديد. دخلونا les poignées rangement هذو، عندنا ال rose وال beige في الموديل هذا في ال rectangulaire، هاوليك الله يبارك بزاف شباب، prix تاعو في salle de bain تستعملوه في les étagères، prix تاعو 180,000. هذا عندنا الصغير تاعو شوية، عندنا فيه ال noir وفيه الباش، هاوليك كيف كيف حاجة شابة الله يبارك، prix تاعو 150,000. عندنا الموديل هذا في ال rond، هاوليك فيه ال beige بال bois، يدو بال bois الله يبارك، prix تاعها 180,000. دخلونا les planches، حاجة شابة الله يبارك، هامليك عندنا الصغيرة وال moyenne شوية، هامليك deux modèles، prix تاعها 100 120، هاي غير زيدتها في السومة تاعها هذه الله يبارك. عندنا الموديل هذا دخل جديد اليوم، هاوليك les fromages ولا بيتزا ولا، prix تاعها 120,000. دخلونا les plateaux في ال rond en plastique، حاجة شابة الله يبارك، qualité incassable، 3 pièces، هذا en plastique، يعني ناكد لكم بلي en plastique ماشي زجاج، prix تاعها 280 la série 3 pièces في ال rond. وعندنا ال rectangulaire هذه تجي deux pièces هذه، هاي ليك. دارت 200,000، فيها الصغيرة والكبيرة كامل. دخلنا ال chauffe هذا assiette في ال bois، تجي فيها ثكير هنايا لصق فيها المغرف، هاوليك ال chauffe تاعها الله يبارك. هذه دارت 130 mille. عندنا الموديل هذا جديد نجمة وهلال الله يبارك، ال chauffe يجي بال doré bien fini، la cuillère تاعو هاوليك. l'assiette عندنا ال blanc، عندنا ال bleu، عندنا ال noir، عندنا ال rose، quatre couleurs الله يبارك. هاوليك هذا classe de classe، حاجة شابه الله يبارك. ي résister سخون عادي، لا تاي tisane واش تحب تشرب فيه عادي. prix تاعو 200,000. دخلنا هذا ال chauffe ب la paille في ال miel، حاجة شابه. prix تاعو 75,000. هذا راه soldat، يجي فيه سيليكون من فوق باش يتغلق. prix تاعو قلنا 75,000. دخلتنا ال beurrier، عندنا الموديل هذا ال miel، في ال miel هاي ليك، وعندنا transparent بال doré، هذه ثاني شابه الله يبارك، موديل جديد. دخلتنا la cloche هذه les fromages ولا même تقدر دير فيها حتى الزبدة. هذه الكبيرة دارت 250. دخلنا بريقتي الله يبارك في ال miel، couvert تاعو بال bois هاوليك، هذا دار 3000 دينار، كبير يرفد شوية اللي ولا. عندنا الموديل هذا كيف كيف، couvert تاعو بال bois، موديل جديد في ال miel، prix تاعو 320. دخلونا porte-cuillères، حاجة شابه الله يبارك. عندنا ال blanc sale هذه les cuillères تاعها en céramique، فيها 6 les cuillères، دارت 160,000. عندنا الموديل هذه في ال doré دارت 130,000، les cuillères تاعها كيف كيف فيهم 6. دخلونا les cuillères اشكال وانواع، prix تاعهم 50,000. عندنا واحد six motifs ولا les strass simples كيما تحب، تاع البابيون هادو كرافاطا، فيهم ال noir فيهم ال blanc، prix تاعهم كامل 50,000 الحبة. عاود دخلتنا l'assiette هذه l'ovale بالمراية تاعها، فيها بابيون من فوقها، prix تاعها 90,000. دخلنا هذا l'assiette gâteau في الزجاج بال doré الله يبارك، هذا دار 60,000 الحبة، يرفد من بين 8 حبات 6 حبات على حساب الكبر تاع الكاطو. دخلونا les plateaux هادو la série ولا تحب تدي بالحبة 3 pièces امليك، هادو غير تاع بقلاوة وتاع قطايف و les tartes قلب اللوز. prix تاعهم la série 240,000 3 pièces. نجو لللوكس اليوم الله يبارك. عندنا l'assiette هذه تاع تمر تاع les tartes واش تحب تحط فيها. عندنا هذه نجمة وهلال في ال doré ب les pieds من تحت الله يبارك، هذه دارت 220 mille. عندنا نجمة وهلال وعندنا رمضان كريم اللهم بلغنا رمضان. عندنا الفانوس هذا يشعل الضوء ب les piles من تحت بزاف شباب، prix تاعو 220 mille. عندنا الهلال كيف كيف يشعل الضوء من تحت، prix تاعو 220 mille. عندنا الموديل هذا هلال يشعل الضوء هنايا، لا غالب les piles نسيت ما جبتش ما درت لهمش، يجو من تحت ب les piles تاع télécommande. هذا ال prix تاعو راه promotion 150,000. دخلتنا البخارة هذه، بخارة الله يبارك تجي en inox بال doré، حاجة شابة الله يبارك. هاي عندنا هذا ال motif، عندنا هذا ال motif، عندنا deux motifs، prix تاعهم 270,000. دخلنا هذه السليلة تمر مكسرات، هاي ليك دارت 65,000. عندنا الموديل هذا يجي شوية عالي، prix تاعها 75,000. عندنا الموديل هذا تاع تمر تاع مكسرات تاع معجون 3 étages، prix تاعو 110 mille. هاوليك عاودنا جبنا لكم هذا الطاس تاع النحاس، زدنا خدمنا له هذه العفسة معاه كيف كيف تاع التمر، تقدر دير هنا الحليب وهنا التمر. هذه دارت 55، l'assiette هذه دارت 35، وهذا toujours 45,000. عندنا البخاره هذه الله يبارك في الكريستال، حاجة ما شاء الله. هذو البخارات manuel، même هذو manuel. هذه prix تاعها 150,000، ما تبقاش تحوس على البريزا ولا بالجمر وانت فريتها. عندنا الفانوس هذا، الفانوس هذا الله يبارك بزاف شباب، يجي كبير la forme تاعو شوية، يطلع بواحد 25 centimètres، prix تاعو 270,000، يشعل ب les piles télécommande. عندنا la série هذه بزاف شابه الله يبارك، 3 pièces، porte-serviettes، porte-cuillères وسكريه، 3 pièces الله يبارك، دارت même السومه تاعها الله يبارك 350,000 3 pièces. جبنا لكم بلاطو هذا بزاف ناس يحبوه، argent بال doré ب les pieds تاعو، راهو disponible 320,000. بقات لنا هذه وعدناكم باللي نعاودو نجيبو منه، ورانا جبنا منه الحمد لله، وفقنا ربي. كمية اخر كميه، راهم 4 كراطن توالا جبناه، هاوليك toujours 150,000. مرحبا بكم، هذا هو l'arrivage تاع اليوم. ما تنسوناش ال partage ال partage. سلام.